كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه، فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. يروي شيخ الشيعة المفيد في كتابه المسائل إجماع علماء الشيعة على كفر من أنكر إمامة أحد من أئمتهم وأنكر ما أوجبه الله له من حق الطاعة، وينقل هذا الإجماع المجلسي في بحاره عن شيخ المفيد فيقول: ذكر المفيد في كتابه المسائل اتفقت الإمامية على كفر من أنكر إمامة أحد من الأئمة أو أنكر ما أوجبه له الله من حق الطاعة. وحينما ننظر في كتاب الله تبارك وتعالى نرى أن الله تبارك وتعالى قال: ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. فأين نجد في هذا الكتاب يا عقلاء الشيعة ومن يكفر بإمامة الأئمة الاثني عشر فقد ضل ضلالا مبينا؟